ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. في فيديو النهارده هنتكلم عن الفازلين الحراري، مش المائي، هنتكلم عن الحراري. هو له نوعين، مائي وحراري. هنتكلم عن الحراري في الفيديو ده. استخداماته في الاول، احنا بنستخدمه عموما في الملابس اللي احنا محتاجين نطرز عليها. تمام. يعني انا عندي مثلا التيشيرت دوت في القطع دوت، ومحتاجه ان انا اطرز عليه حاجه، بس القماشه بتاعته زي ما انتم شايفين بتمط جدا جدا. ده معناه ان هو هيتعبني قوي في التطريز، وكمان بعد ما افكه من على الطاره احتمال كبير ان الخيط ما يبقاش مظبوط، يبقى فاكك ومهوي، او يكون مشدود جامد. فانا عشان اتلافى المشكله دي باجيب الفازلين الحراري دوت وبستخدمه. طيب هو اولا كده له وشين، وش بيكون فيه لمعة شوية، ووش بيكون سادة. الوش اللي فيه اللمعة ده اللي بيلزق. تمام. بتحطي اللي هو فيه اللمعة ده على على ظهر القماش، واللي مش بيكون فيه لمعة ده اللي بيكون ناحية المكوى. تمام. شايفين هو فيه لمعة شوية كده، انتوا هتركزوا فيها هتلاقوا فيه خطوط بتلمع شوية. والتاني بيكون سادة. بنخلي السادة ده بقى ناحية المكوى، والتاني على القماش نفسه، والحتة اللي بتلمع دي عشان دي اللي بتلزق. بعدين بنقص بقى على المكان اللي احنا عايزينه، وبنحط على القماش وبنكوي بالمكوى، بتقوم ماسكة على القماش كأن هي حتة منه ومش بيفك. غير ممكن يفك مع المية، بس وانتي بتطرزي لا، مش يعني ان شاء الله مش هيفك. بتحطيه بقى، وميزته ان انتي موضوع اللي هو انك تشدي القماش يمغط ده خلاص هو بيقولك القماش وبيمنع المطة دي خالص خالص منه. فبيكون اسهل عليك ان انت تطرزي، وبعد ما تطرزي وتفكي الطاره يكون الشغل بتاعك زي ما هو بالظبط، يكون مظبوط، يكون مش فيه اي فراغات او فيه كلكعه او فيه تهويه كده في الخيط او حاجه. تمام. بنجيبه منين؟ بنجيب الفازلين من اي حد عنده مستلزمات الخياطه اللي انت بتشتري منها الادوات في العموم. تمام. بنجيبه منه، بنجيبه بالمتر. سعره مش فاكره بصراحه، انا كنت جايباه لانه بيقعد فتره طويله جدا. آم، كنت جايباه من زمان، فانا مش فاكره سعره، بس كان حاجه بسيطه برضو، مش بيكون غالي. بتجيبيه بالمتر او نص حسب ما انت عايزه. اهم استخدامات له بتكون في بدل السبوع او طقم السبوع. دي اهم واشهر استخدامات له، لان البدل دي طبعا بتكون قطن فيها نسبه كبيره بتمط كده وبتكون صعبه في التطريز. فانت برضو بتقصي على قد المساحه اللي انت عايزاها وتحطيها وتلزقيها، وتبداي انك تحطي الطاره وتشتغلي عادي. شايفين القماش بطل يمط اصلا. فهو جميل في الحاجة دي. ما بنستخدموش بقى في الحاجات التانية، زي مثلا انك هتعملي طارة، هتعملي منديل، هتعملي الحاجات اللي هي القماش اللي مش بيكون في نسبة لكرة عالية. ده تمام، ده مش بنستخدمه فيه. في نوع كمان اسمه المائي ده حاجة تانية، هو بيروح بالمية، اللي هو بترسمي عليه ويروح بالمية. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، والفيديو التاني إن شاء الله هنتكلم في حاجات تانية.